معكم المقادير. هنا عندي ياغورت مسوس، ها هو هذا. عندي هنايا كاس ديال السكر، راني عبرته بهذا الكاس ديال الياغورت، نفس العبار ديال اللي فيه يعني دانون عبرته بالسكر، نفس العبار. هنا عندي كاس ديال الليمون والحامض، نص كاس ديال الليمون ونص كاس ديال الحامض. خلطين. واه، وعندي هنايا قشور ديال الليمون والحامض، يعني هذوك الليمونات والحامض راني قشرتهم. بالنسبة للحامض والليمون انا خديت يعني جوج حامضات بحال هكا على هاد التقده هادو، وجوج ليمونات على هاد التقده هادو، وداروا لي نص كاس ليمون ونص كاس حامض. حيت كاين شي مناطق كيقولوا اللوتشين هذا ولا النافيل، فهمتي؟ ولا العصير. كاين عاوتاني بالنسبة للمنطقة الشرقية، هنايا الغرب يقولوا له الليمون، وهذا الحامض. يعني بالنسبة للناس ديال الشرق هذا كيقولوا له العصير. العصير والليمون ديال الماكلة لا كيقولوا له اللوتشين الناس ديال الغرب. وهنايا عندي ديال الشرق عفوا. وهنايا عندي 3 معالق ديال ال crème chantilly. يعني المقادير راهما واضحين، عندي ياغورت مسوس، عندي السكر، عندي كاس ديال الليمون، نص كاس الليمون نص كاس الحامض، والقشور ديال الليمون والحامض، و crème chantilly. ان شاء الله بالنسبة لطريقه التحضير غادي نجيب الكاس ديال المولينيكس، بسم الله، ونحيد هاد الليمون والحامض صافي، يعني سالينا بهم. هذيك غير وريتي من الناس وصافي. انا غادي نجيب هاد الليمون والحامض، بسم الله. تجمعي العناصر كلها وطحنيها. غادي نجيب هنايا سكر سنيده، قلت لكم العبار ديال الطاس ديال الياغورت. نجيب هنايا قشور الحامض والليمون، النكهة زوينين الحامض والليمون كيتواتى معاه. كيتواتى معاه. عندي هنايا crème chantilly، وهادشي غادي نخلطوه نتوما تشاهدوا معايا. هنايا ان شاء الله غادي نطحن هاد المكونات كاملة ان شاء الله، بسم الله. من بعد المتتبعين راني طحنته، شوفوا كيف كيكون هانتوما على هاد الشكل هذا. غادي نجيب هنايا واحد بواطه هكا، بواطه صغيرة بحال هاد الشكل هذا، ولا اللي كان عندكم نتوما يعني متواجد. غادي ندير فيه هاد الخليط، بسم الله بسم الله. واحدة هكا وغتحيديه في الفريكو ولا فين؟ ها غادي نسد هاد البواطه هكا، بسم الله. غادي نديروه في المجمد. من بعد المتتبعين كيف ما كتشاهدوا معنا ال glace ها هو وجد لينا. خليته انا ليلة كاملة، يعني عاد بحال باش جمد، هانتوما كيف ما كتشوفوا. ان شاء الله اليوم هنايا غادي بالنسبة للتزيين غادي ندير كراميل، صلصه كراميل، وعندي هنايا vermicelle باللون اسود، وعندي هاد الزليفات هادو يمكن لكم ديروا يعني النوع اللي بغيتو نتوما، وعندي هادي بلا glace. ان شاء الله هنايا غادي ندير يعني على حسب هاد الكره هادي غادي تخرج لي بحال هاد الشكل هذا، ونحطهم هنا ونزينهم. هانتوما غادي تشاهدوا معايا ان شاء الله، بسم الله. المتتبعين كيف ما كتشوفوا هنايا يعني قاديتهم فهاد الزليفات هادو، يعني على هاد الشكل، على شكل كرات بهاد الملعقه نسميها انا ما عرفتش السمية ديالها الحقيقة. المهم هنايا غادي نزينهم غادي نزينهم بصلصه كراميل وال vermicelle، بسم الله. هادشي في الصيف زوين الحقيقة، بارد زوين. واو بسم الله. بالنسبة لا بغيتو تزيدوا في الكمية زيدوا، حيت انا درت هنايا غير كاس ديال الليمون مع الحامض نص نص. اللي عنده مثلا الافراد كثير يدير بالزايد. انتي تا كفكرة وصلتيها ليهم صافي، كل واحد vermicelle des vermicelles. انا اكتفيت بهذا التزيين هذا، يمكن لكم انكم نتوما تزينوا يعني باش ما بغيتو، يعني كيبقى لكم الاختيار ديالكم، تقدروا تخليوه غير هكاك يعني على حسبكم نتوما. وان شاء الله ملي زينتهم هانتوما كيف ما كتشوفوا ال glace ديالنا ها هو واجد، كيجي رائع رائع بزاف وكيجي لذيذ. هانتوما ما شاء الله كيجي غزال بزاف. هانتوما نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وان شاء الله جربوه، راه كيجي لذيذ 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 بزاف، ويعني رخيص ماشي شي حاجة اللي مكلفة ولا. ايوا وشكرا بزاف على حسن المتابعة ديالكم، ومرحبا بكم عندي في قناتي. نتمنى الكل اللي يدخل عندي ويدعمني ويشجعني باش ان شاء الله نوصلوا ان شاء الله باذن الله. وشكرا لكم بزاف بزاف على المتابعة ديالكم والمشاهدة ديالكم la vidéo والقناة ديالي ككل، وان شاء الله نخليكم في فيديو قادم بحول الله تعالى، ومع السلامة وشكرا لكم. يلا السلام عليكم المشاهدين، شكرا لكم، يلا bye bye.